بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله. لقد تم إنجاز فعاليات في هذا اليوم لجميع الأطفال والناشئين والشباب في الريف الشمالي برعاية الدفاع المدني مشكورين، ورعاية جمعية دار السعادة ورعاية إمسا. وتم تنفيذ مجموعة من الفعاليات الرياضية والفنية والثقافية، وتم إلقاء الشعر وإقامة مسرحيات للأطفال، وتم القيام بمباريات ودية بين الفرق الرياضية للناشئين في الريف الشمالي، وتم ملاحظة انسجام بين جميع الفرق في جميع مكونات الفرق والأطفال والفعاليات الرياضية في الريف الشمالي. وهذا له دور فعال في محي الأثر من ذاكرة أطفالنا الذي يعاني من جراء هذه الحرب التي استمرت لمدة 7 سنوات، ورسم البسمة على شفاه أطفالنا وورود المستقبل. والسلام عليكم. السلام لأجل الوطن، السلام لأجل سوريا. هذه الاحتفالية الجميلة التي يقيمها فريق السعادة التطوعي بالتعاون مع الدفاع المدني السوري في حمص لأطفال ريف حمص الشمالي، لأطفال شاركوا معنا من بلدة الدار الكبيرة، الغمط، ومدينة الرسن والزعفرانة. نسعى ونأمل لنشر السلام، لنشر السرور، لنشر السعادة والحياة لوطننا الغالي سوريا. ما أسماها من معان، ما أجملها من كلمات، ما أغناها من مفردات. فما بالكم بمن مثلها وتمثلها شعارا قيما فسلوكا، أصحاب القلوب البيضاء، رجال نذروا أنفسهم لقضية الإنسان أينما كان، يقتحمون الموت لينقذوا حياة الآخرين، ولأن قلوبهم وعقولهم ملأى بالإنسانية أبوا إلا أن يرعوا ويشاركونا باحتفاليتنا هذه. مهما تحدثت عنهم تبقى الأقلام موجزة والأسطر منتهية. الدفاع المدني في مدينتنا مدينة حمص، لقبعاتكم البيض نرفع قبعاتنا، ولصيد فضائلكم ترفع كل القبعات. كلمة الدفاع المدني يلقيها الأستاذ عبد المنعم الصيف، فليتفضل مشكورا. بسم الله الرحمن الرحيم. بداية نرحب بضيوفنا الكرام باسم متطوعين الدفاع المدني في مدينة حمص. نرسل باقة من التحيات والإجلال لأطفال المعتقلين في سجون الظلمة والمغيبين، ورسالة واحترام إلى أطفال الشهداء في مدينة حمص جميعا. ومن أحياها فكأنما أحيا الناس جميعا. هذا الشعار وضعه متطوعي الدفاع المدني على قبعاتهم البيضاء منذ بداية عملهم، وقدموا من أجل أكثر من 200 شهيد، وتعرض أكثر من 500 متطوع للإصابة من أجل التخفيف ما أمكن عن أهلنا وأحبتنا في كل مكان يتعرض للقصف. لم يكن لدينا خيار
سوى القيام بهذا العمل، ولم نتمكن من الوقوف عاجزين بينما أهلنا وجيراننا وأطفالنا تحت الأنقاض يطلبون منا المساعدة. ولكن وبعد 7 سنوات ألا يحق لنا أن نعبر عن رؤيتنا لمستقبل أفضل لسوريا؟ نعم، نحن نريد ما يريده كل شخص حول العالم. نريد أن نعيش دون أن نضطر إلى سحب الأطفال من تحت الأنقاض. نريد بلدا يكون فيه لكل شخص بيت يعود إليه. نريد إعمار بلدنا حجر على حجر. نريد أن نبني جسورا من المحبة والإلفة بين الجميع. نريد إعادة البسمة إلى وجوه الأطفال من جديد. نريد أن نبني